بقى نسقسيك وردة، نتيا شكون نتيا حمبوك؟ نتيا من جاية؟ نتيا وهرانية؟ نتيا كي بعقلك ولا واش؟ انا je pense pas اللي نتيا وهرانية sincèrement، parce que نتيا حاشاك la poubelle تاع l'Algérie، كاع طموكي وكاع رفدوكي منها وزموكي وبارداسي باغلاسي باغراسي je sais pas quoi. جاية حاشاك من الدوار اللي ما عندهاش اسم، وجاية تقولي انا oranaise quand نتيا راكي vraie oranaise. حمبوكي نتيا مالكي مالكي؟ حاسبه روحك oranaise ولا واش؟ De préférence تسري هذاك واسمه les hanches لا واسعين كما البابور، تستريهم بلبسه مستورة يا مرايا بغلة يا جغله. لا لياتك راهم يصليو ويقوموا الليل، وانتي تقومي الليل في les bars و je sais pas quoi. يا مرايا خامجه، فيقي روحك، روحي تلعبي بعيد، روحي تلعبي بعيد. وانا je demande لا باش تهضر تانيك على صباح، parce que هذيك وسخ و la poubelle تاع تلمسان، وسخ تلمسان من A ل Z. هذيك صباح elle était femme de ménage، mais avec le temps طورت ولات تكوافي عن نسيمة la coiffeuse تاع تلمسان، ولات وحاشاك هي الخامجه تاع تلمسان. خوتها déjà ماتت وهي عريانه في اللوطو في طريق الرمشي وزيد وزيد وجات وسخ تلمسان. وهذه ورداتي وعيفيه حاشاك في les deux sont des putes. وزيد لهم كاع les chanteuses تاع الخماج اللي راهم يغنيو. يا les Algériens، ديروا حاله في هاد الخماج، نوضو ديروا مظاهره. One, two, three, viva l'Algérie, mais sans هاد les putes اللي وسخوا l'Algérie. Au revoir, bye bye.